لك سر، بس بتمنى يضل بيناتنا. شيرين ما كانت مرتي. نعم؟ شيرين ما أنا مرتي. أنا سهلت لك تفوت لعندها على الغرفة. معلم انت شو عم تقول؟ معلم هلا كنت ابو حنين، شو اللي تغير؟ هلا انت شو بدك مني؟ بدي كمل لك السر. أنا شفتك بالكاميرا أنت وعم تفوت لعند الغرفة. شفتني؟ مستحيل. ليش مستحيل؟ لأنه أنا ما فت لعندها الغرفة.